سلام البنات، واش راكم؟ لاباس؟ هايا الحمد لله، راكم كاع غايا؟ لاباس. البنات، ليكم هذه la terrasse تاعي، شوف ندير فيها والو، راهي خاوية. انا ما نحبش نربوج، مرة على مرة نطلعو هنا مع في البرد الحال في الليل ونديرو سهره ونقعد انا وبناتي والزوج تاعي وولدي. شفتو؟ شوف شوف، عندي واحد الطله هنا، طله هادي la terrasse غير تاع العراس. ان شاء الله ندير لبناتي العرس هنايا من ولدي. شفتوا من فطوري درت لكم ثاني هنايا، كيما العادة والعوايد هي تسلكني الفطور. كنت نقلي لهم البطاطا وندير لهم شوية هذه الطوماطيس ربيتها، ونديرها بشوية توم ونديرها في النقلة ونزيدها لهم فوق البطاطا. اليوم ما نديرهاش بالبيض، باني تجي بنينه. يعني شحال ما درتهاش كيما نهارك، تجي شابه طوماطيس هكا بلا صوص وديريها فوق البطاطا ملي تكون هكا مقلية جديدة. ونعطيكم فاني واحد النصيحة البنات، كي تكونوا ترابوا في الطوماطيس ما تنساوش الطوماطيس هذه حكوا بها هكا، تبقى حكوا بها يديكم هنا، شوف حكوا يديكم هكا. راني رافده التليفون ما قدرتش، حكوا بها يديكم، رجليكم من هنا، الوجه تاعكم مرة على مرة، والله العظيم ولي صافي. انا ندير طوماطيس هذه، شوف تخلي يدك هكا صافية، يديك رجليك وجهك مرة على مرة. هي فيها شوية l'acide هذه، بصح ماشي la tache نبدا مرة على مرة. كي ترابي طوماطيس هادو حكي بهم رجل تاعك ويديك ووجهك، قعدي شوية واحد 5 دقائق، ما با 5 دقائق، وغسلي مرة على مرة، والله لا تصفي، والله لا تصفي غاية هاد الطوماطيس. ديروها في الجوجل، شوفوا الطوماطيس كي تصفي. وكاين يدير ال jus تاعها هذاك تاع الطوماطيس هذا كيصفي هذا تشوفوا هذا كيصفي. انا ما بغيتش باش نقاريش في الاخر نصفيه. ثاني يديروه مع ثاني يديروه ماسك، ثاني ماسك يديروه مع المايزينا ويديروه ماسك ثاني يصفي. البنات شوف شقدالي الزوجة تاعي، ربي يحفظه ويخليه ويعليه فوق ويخليه تاج ويصالنا. جبنا هادي تاع بيتزا، جبنا العدس، هذا الروز، جبنا الحمص، طماطم، محبين ولادي المقارون، السكر، الجومبو. شوفوا الخبز كي داير، شوف كشباب، شوف مرة على مرة نشري انايا، ما نجيب ما نعجنش في الدار، مرة على مرة. الطماطم صحاب كاين اللي يقول الشلاطة وكاين يقول السلاطة، حنا نقولوا السلاطة وكاين واحد الناس يقولوا الشلاطة. البطاطا، الزلودية، صاي هذه ساشية خاوية. جبنا العدس، العدس ما يخطيش الدار، لازم يكون العدس، لازم يكون العدس. الله يجعل البركة. حاجة أخرى تاني، جبنا اللحم، اللحم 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 نديرو به بيتزا ولا حاجة. اللحم يا البنات، يو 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 تخليني اللحم اليوم. الله يجعل البركة. وما تنساونيش البنات ال j'aime والاشتراك، commentaire شباب كيما نتوما، على حسابكم قلوبكم البيضين. باي. سلام البنات، تضايقت وخرجت وديتكم معايا نوري لكم شوية نتوما فاني كاش الثقة عندكم. شوفوا معايا جديد شا كاين شا ما كاينش. شوفوا السيكان les modèles شابين بزاف.